يا الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اخواني واصدقائي. وهذا الحجز الثاني للاخ والبطل والصديق عصام نعيم. اخواني واصدقائي، هذا الطير عبارة عن kettle new golden lady، kettle new golden lady. ابو هذا الطير يصير اخو كرويف من ناحية الاب. ابو كرويف 251 ال golden kettle، تبن ال kettle على new golden lady، مطبوق على البطلة الخارقة ال W بولت، طالع 86 ابو هذا الطير. اما من ناحية الامهات، الام 91، 91 ابوها حفيد اول للبطل وايقونة الانتاج الديجان، وامها بنت ال kettle على new golden lady. بالتالي هذا الطير عبارة عن kettle new golden lady من فوق ومن جوا. ابوه اخو كرويف من ناحية الاب، وامه ابوها حفيد الديجان، وامها بنت ال kettle على new golden lady. هذا الحجز الثاني اللي راح يروح لاخونا ابو عباس، الاخ والبطل عصام نعيم. تحياتي لكم، اخوكم صلاح التميمي.